يقول تعالى: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. رزقني الله وإياكم في الجنة لذة النظر إلى وجهه الكريم، كما قال في كتابه: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. يزعم معمم الشيعة أن أهل الجنة ينشغلون في الجنة عن الحور العين وعن النعيم بلذة النظر إلى وجه الحسين. قل لقد شغلني نور وجه الحسين عنكم، قل لقد شغلني نور وجه الحسين عنكم. وهذا معنى قول رسول الله: وهو أفضل عند الله من الجنة ومن الحور العين. جنة شنو؟ الحور العين شنو؟ اللي ينظر إلى وجه الحسين. رضي الله عن الحسين، جعلوه إلها يعبد في هذه الديانة المجوسية، والحسين بريء منهم. عمائم مزيفة.